دنيا باطمه جات لكازا، ما بقاتش في طنجه. ومني جات كما قلت لكم انها هي مراقبة الترك والترك مراقبها. الترك بدا كيعمل الرياضة، حتى هي خرجت تتعمل الرياضة، ولكن المشكلة والطامه الكبرى شنو لابسه كيف ما كتشوفوا معايا، داكشي فاضح للغاية، لا احترام المغاربة لا احترام الحق. ما عرفتش كيفاش نوصلها لكم، يعني دوك الوضعيات ماشي غير اللباس بوحدو، الوضعيات كيفاش يعني كتريني هكاك، شاركت دوك اليوميات معانا حنايا، ولكن هي باش تغيظ بهم الزوج ديالها السابق، لانه خرج كيشكر في الزوجة ديالو وكيقول لها راه انت هي العمر وانت هي العقل، وعوضتيني وعاد حسستيني طعم العيشة بعد ما كنت فاقدها وكنت فاقد الاحساس وما كنتش حاس براسي انني كاع واش متواجد، وانت اللي علمتيني عاش ولا من يطيح الراس، وانت اللي رديتيني لطريق الصواب. وما خلا ما قال ليها وصايب ليها واحد الدغمه وقال ليها كوليها. دنيا هنايا تار الغيظ ديالها، لانه هي كما كتعرفوا عند الاعداء بزاف وما كتحملش شي واحد يعني يخرج يضرب فيها ولا يمعني عليها ولا يهضر فيها ولا شي حاجة. وخرجات حتى هي قال لك حكا والواد بغات تريني، ومني مشات la salle بغات تريني راه شفتوا الفضيحة. وشوفوا معايا الفيديو وشوفوا معايا الوضعيات، وماشي مشكل الانسان يدير واحد.